السلام عليكم حبيب ديالي، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ صحتكم؟ اش كتعاودوا؟ وليداتكم لاباس؟ الحمد لله. نهار جديد والفيديو جديد، ما غنطولش في المقدمة. اجيو دخلوا مع السريعة تشوفوا الفضيحة. اجيو دخلوا مع السريعة نشاركوا معاها فضيحتها بقلاقل اللي كتقول كتبقى تهضر بها سعاد قلاقل. ايوا السريعة، فينا هو الحامل؟ فينا هو الحامل؟ اوعدي انا هي فضيحتكم فضايح. مشى الراجل بالتصبيح والجلابه، مشى يسار على سعدو وعدو في النص د النهار والقوايل كتحرق. مشى يسار على فرماسيات باش يجيب. اش غيجيب؟ اش غنجيبو؟ هي كتقول له اش غنجيبو السي محمد، اش غنجيبو؟ هو يقول لا test، باش هي كتعمد باش يقولها هو، كتعمدها باش يقولها هو. والسريعه وما كاين لا حباله لا باكور الهندي اللي كيقول طامو، الله يذكرو بالخير، فهمتي؟ اللي كيقولها طامو الفرشة، الله يذكرو بالخير، لا باكور الهندي، عرفتي؟ والله غا كتوهمي، والله غا كتوهمي، ما كاين لا حباله. والمهم فضحات كلالتهم تيتيما، فضحات كلالات. والسريعه السريعة، واش ما عندك نفس؟ واش ما عندك فين تمشي؟ وصاحبتي واش ريتي الدار كراكي بوحدك، وراك سيقت عليا الزبل كامل، لا قروه لا دوش، كسيقت عليا كلش، وما عندك نفسها. وعدي انا على البارح كتخرج كتقول له انا تراسه عليهم. بداو كيعطيوها في العصير، بداو كيطلعوا لها التعاليق غير الصواريخ. قال حلم ولدي حلم، والحقيقة راه ماشي السن د الولده، والاول درتيه بالكشايف. شحال وقفتي الدواء، كنتي غاد موت الملعوقه، كنتي غاد موت المصيبة، كنتي غاد مشي وقفتي الدواء ديك المرض ما خصوش توقف له الدواء، كنتي وقفتي الدواء كنتي غاد تمشي فيها، فهمتي؟ غير باش تحصل على الوالدة، باش تحصل دولد، وهكاك ديك العائلة مسكينه زادت قبل شهر. راه صعيب ديك المرض وصعيب ديك الدواء اللي كتاخذ هي، راه صعيب على الاولاد وصعيب على كلشي. العائلة مسكينه خلقت قبل شهرها، ها الصلاة على النبي عينها مهادي. العائلة باقي ما نطقت بحتى حرف حتى كلمة، غالهايا باقي عقلها فحال ديك العيال اللي كيكون العقل ديالهم ما كيكبرش معاهم، هكاك ديك العائلة. ونطلبوا الله الخير ليلها. اي والله حنا ما ديك العائلة عا الملائكة. نزيد نرجعوا معاك السريعة، خرجوا معاك طالعين معاك بالتعاليق كيعطيوك ويشطيوك، كتقول له وكتسكتوا ولا نحنتكم، وحنا خصنا دحنتنا. العار العار مع ديك الحباله اللي جازت عليك ديال، علاش غتحنتنا انت؟ لا الحباله ديالك بها ولا بلا بيها، انت ناش من حباله وش من شكو قداها فيك يا زميطه نهار العيد، شكو داها فيك انت؟ الحباله ديالك مسكينه نسميها حباله. البارح بلا ما نهربوش على الموضوع، عا البارح ملي كانوا كيعطيوك كيقولوا لك الا حملتي ها انا ها حنا ها انتينا، قلتي لهم سكتوا باش ما نحنتكم. وساهله عليك، ساهله عليك اطارات الجدل، واحد جوج ثلاثة تجيب ال test. انتينا في اللولي بالحق زين ما درتي بو test، تجيب ال test اما ديوسرا، نعم سيدي الداسرة، الداسرة كتحاول على كتحافظ على حوايجها، راه باقي عندها كتذكر به الذكريات. تجيب ال test من عند الداسرة وتبينو هانا حامله هانا حنتكم. وكذب على راسك وكذب على شي واحد يكون ما عارفكش اختي، ومشيتي وتكركرتي وعا السعله ما كتخرج لك شي السعله نيشان ما كتخرج لك شي، تقول عندك ما شحال واخا 45 سنة بحالي بحالك بحال اخرى بحال اخرى، ولكن لا اختي ما تقولش. وتشوف هذيك الكلاشر اللي عطات لك لالات داسره وانتينا مدلوله، قسما بالله الا مدلوله ودللتي بالنساء المغربيات. شتي على كلاشات كانت كتكلاشي لك في بنتك. وعينك في عينها والسي بوطحيشه قدامك. شتي على كلاشات، كشتي على كلاشات. قالت لك بنتك ما فيهاش، ما مربياش. اذا انتينا ما مربياش، ما كتربيش بنتك، علمتي لها الدصاره وعلمتي لها الفشاحه. سمعتيها؟ قالت لك دابا في هاد السن د العامين كيترباو العيال، انتينا الا ما ربيتيهاش في هاد العامين، انتينا كتقول لها ما متفقاش معاك على 3 سنين، على 3 سنين، والمتتبعين كلشي طالعين في التعاليق عامين عامين التربية، عامين التربية، وانتينا ما راضياش. قالت لك ناضت الداسره قالت لك لا كتصرغ عليكم، انا ما كتزيدش معايا، كتقدرش. والحقيقة انتينا حتى واحد ما يقدر عليك، يقدر عليك على العالي مولانا الله الحبيب اللي يقدر عليك، تا واحد ما يقدر عليك الحبيبة. عاد غتقدر عليك زنوبه مسكينه باقا عاد يلا عامين. وربي ربي بنتي كتقول لك غتخرج داسره، غتخرج خاسرة، حتى واحد ما فهمتي. هي كتعمل لك لولو في حفيره داسره، غتقول لك كتخرج لك داسره، انتينا كتخاف تخرج لك تشبه لك البنات السعاد، ولكن كتقول لك كتخرج داسره. سمعتي ولا ما سمعتي؟ وديتيها على قلبك وجمعتيها كملتيها. الله يكب ديالك نشط. مدلوله مدلوله، كيقولوا لك المدلوله، كيقولوا لك المدلوله في التعالي، كتقول لهم كيقولوا لك خدامه خدامه على بنات بوكريشه، كتقول لهم خدامه وتراسه على داري. وعرفتي علاش تراسه؟ علاش بوكريشه دايما جالس معاك؟ اولا ما ديرش ال live، هذه وحده. ثانيا ما يتصلوش معاك صحاباتك، مادام دوده ومادام زوم زوم اخرون، وانتم فاهمين. مادام دوده ومادام زوم زوم، ايوا والخبر في راسكم. ديك الشي باش ما كيخليكش بوحدك وما يعطيكش الفرصة تجلس. ونهار فاش تقول له عقل يخرج يمشي عند بنته، يجلسوا ويتفاهموا عليك. شني غنديروا؟ كيفاش خصنا نديروا لها باش نكرهوا فيها العيش؟ هي لاصقه فينا وهي حامله الدل، كتقول لنا حنا واخا ترسو عليا، ودير نفسها العار، طيحتي الدل على العيالاتها حجر العافية. وكاين شي live شي مرة تقول لهم انا تراسه وصحتي، واخا يترسو عليا وقدام الربيبات، هكاك غيزيدوا، واخا يكونوا شوية غيزيدوا. قول هي راضية، هي ما مسوقاش، راه يدك. ايوا اش غنقول لك؟ ديرها كيما بغيتي، اشغلك هذاك اختي. حنا عالكذوب عالكذوب الحامل دوهم الناس ودير اطارات الجدل، وما ديرهاش علينا حنا. وما كاين والو. البارح مني طيحتي عامية على ديك الدلاح، حشي في حناق، مو كتعمل الشدق د الدلاح في الفرشيطه وتدخلو، عا كتكي عليه فحال بريصه في دقمه، كتكي عليه ما كتحركش السنان، انتبهتو بحال هي فحال بوكريشه. الله تعالى يستر، تلاقى وغطى طنجره وصابت غطاها. بحال هي فحال بوكريشه عام كتعمل الطرف د الدلاح اللي ضاع. انا بعد هذيك الطريف كنعط فيه 3 4 د العطات، وهي كتهزو بالفرشيطه وكديرو في دقمه وكتزير عليه. هام هيدا ديك الشغل هيدا بحال بريس، كتبريسي الصرات. وطلعت مني جربت ديك ال test وصبراتو والو، طاح عليها الضيم، طاح عليها الضيم. وقلبت الكاميرا جهة ال rideau وبقات تقول لكم الحبايب هو انا ما عرفتها كورونا والسخانه فيا. والسخانه هذيك انتينا اختي شحال هذيك كنت كتقول السارجور ما السارجول، دابا السارجول تحرق صافي، السخانه غتبقى شاعله تجي الاطفاء. ايوا الله يعطيكم الصحة يا تيتيما على ديك الفرشة édition. والضسرة اللي يعني شاطتها ووطاتها في ال live قدام الملايين، وبوكريشه ما مسواقش. اللهم بارك. ورديتوا البال البنات، رديتوا البال ديك الماكلة. وانا عمري في حياتي ما شفت اللهفه في هذيك الانسان، وما عمري في حياتي شفت اللهفه ديك الانسان. شدق فخر وكيدير شي المدغه، وقسما بالله كرهتو كرهتو. كنشوفو كيطلع لي قلبي، كيطلع لي قلبي. واحد المدغه، واحد شي منظر، شي كارثة، شي ما كيهضرش هو، ما كيتسوقش للكاميرا. وشرب خوات له الكاس د الموناضه، ضربوه هبطوا في دقه. رجعوا ال live ديالو، ما انا مزوق فيكم. هبط الكاس د الموناضه، عطات له الكاس د الماء، قالت له شربوا ديك الكاس، شربوا شربوا. عاو خلط ديك الكاس د الماء، هبطوا. عاو خوات له الكاس الثالث، عاو هبطوا. وعاد بعد عاد قال والله الا كان فينا الجوع، كان فينا الجوع. وانتينا يعني انتينا كتقلى بالتعاليق اللي طالعين موراهم. عاد غادي هذا. المهم بيناتكم غزاوة، بالموت ولا بالجناوة، وبيناتكم بجداوة، بالفرشيطات ولا بالجناوة. الله يعاونك الدسرة، الله يعطيك التوام. عندي معاك انا، الله يعطيك التوام. واش تي بوكريشه شني قال لك؟ واش تينتينا فينتيلو كتقول له، كيقولوا لنا زيدوا العيال، زيدوا الدراري. شكون قال لك زيدوا الدراري؟ احنا ما قلنا شي، واحنا ما قلنا لك شي. احنا قلنا لك ما غتقدرش تولد، احنا قلنا لك ما غتقدرش تولد في هذا السن. كتقول دابا كتبين لبوكريشه شني غيقول لها، ولكن بوكريشه طلاها قال لها احنا ما خصنا بو الدراري، خصنا هنا البال وراحة البال. عا وحده حمقاتنا، شتي ني قال لك ما تخليتنا نعسو، ما تخلينا ناكلو، ما تخلينا والو. وسمعتي ديتيها في ودنك، ايوا كمدها وجمع يدك وديرهم على قلبك وكمدها الحبيبة وترس ترس ترس ترس. انتي قلتيها يلا خدم وصبر وعندك تهضر. طونوبيره عطيتيها له الحمد لله وشبرها وغاديك الكلاشات. المهم الفيديو هذاك خليه من بعد، خليها من بعد هذا الشيء هذا. المهم راه ما تقول الكارثة ديالكم ما كتسالاش، والكارثه ديالكم ما كتسالاش. المهم الحبايب ديالي تهلاو وبسلامه عليكم. ديروا abonner، انا مزاوق فيكم، وطلعوا المشاهدة، انا مزاوق فيكم، ودخلوا بالتعاليق، انا مزاوق فيكم. واختكم الكتاميه ما كاين غير الجديد الجديد الجديد. السلام عليكم الحبايب، الى الفيديو الاخر، bye bye عليكم.